غادي نستمروا في الرحله ديالنا ديال البحث عن ستاج، وبطبيعه الحال غادي يكون معنا ريم ومهدي بوقطير باش نحاولوا نناقشوا في كيفاش نقلب على ستاج ونكملوا داكشي اللي فين وقفنا ديك الخطره. على هذيك الخطره هضرنا بطبيعه الحال على كيفاش نصايب سي في، كيفاش نصايب ليتر دو موتيفاسيون، وكذلك نصايب ليتر ان بروجي بروفيسيونيل. ونهينا القضيه كيفاش يكون عندي ان ريزو بروفيسيونيل بيرفورمون، وكيفاش وعلاش خاصني يكون عندي ان ريزو بروفيسيونيل في لينكدين ولا دوطخ ريزو. اللايف موجود في لاشين يوتيوب شارك كاريرز، واليوم ان شاء الله غادي نكملوا معكم هاد لا سيري د لايف افيك لو دوزيام ايبيزود اللي هو ليتود دو مارشي. غادي يكون معايا مهدي بوقطير غادي ندي عليه حالا، وريم ويسي هي معايا. السلام. وعليكم السلام ورحمه الله. ريم لاباس عليك؟ مهدي لاباس الحمد لله، انتم لاباس؟ الحمد لله جايكم بخير، اموركم هانيه؟ سنه سعيده حلوه لذيذه. شكرا علينا وعليك. مزيد من التألق والنجاح ان شاء الله. الله يبارك فيك. نمشي معك باس. هابي جونيور. بارك الله فيك. دونك غادي نواصلوا فين وقفنا ديك الخطره. واش ممكن تقول لي شنو الناس شنو كيتسناو في هذا اللايف ان شاء الله؟ مهدي. اذن السلام عليكم لكل شيء، كاع الناس اللي متبعين هذا الكونسيبت الجديد ديال كيفاش نلقى ستاج، كيفاش نقلب عليه وكل شيء. في الاول كنا موتيفين الناس بزاف، كانت موتيفاسيون، كانت علاش خاصك تقلب، كيفاش تلقى البروجي بروفيسيونيل ديالك، شنو دير. دابا نقدروا ندوزو لاكسيون، ها شنو خاصني ندير بالضبط. دونك اللايف ديالي غادي يكون مهم في السيري ديال اللايف كلهم اللي بداو من الاول. ريم. وي جوستومون، الوغ الناس اللي كيعرفوا باش تبدا تقلب على ان ستاج يا توت اون بروسيدور ا سويفر. حنايا بدينا بلا بروميير بارتي سي كومون ريديجي ان سي في، une lettre de motivation, comment un peu cibler, etc. le domaine de recherche. Et après, la deuxième partie, ça va être aussi كمالة ديال داكشي اللي كنا بدينا في ليديسيون الاولى، où on va apporter beaucoup plus de nouvelles informations اللي خاص الطالب ولا l'élève يتبعها باش يكمل في هذيك لا بروسيدور دو ريشيرش دو ستاج. وان شاء الله جيسبر الناس يتوفقوا بلي كونساي اللي غنعطيهم ان شاء الله. ان شاء الله. كما العاده كنوعدكم بان كونتوني كي تري بروفيسيونيل، ان كونتوني اللي كي اكومباني الهضره اللي كنقولوا افيك دي زيماج، افيك دي إلوستراسيون، دي شيما اللي باش كيساعدوكم باش تعقلوا على هادشي وتفهمونا اكثر. الا قدينا ما نوصلوش لكم الفكره ديالنا عبر الاثير. دونك اكوتي غادي يكون ان شاء الله اون بريزونطاسيون باوربوينت اللي غادي نوضحوا فيها الافكار ديالنا كما العاده، كما غتولفونا ان شاء الله في هاد لا سيري ديال رود تو مون ستاج. اول حاجه غادي نبريزونطي لكم، راكم عارفين ليكيب مهدي ريم. غادي نبدا باول حاجه هي نذكركم ان لو بروجي ديالنا كيتكون من 4 ديال لي شابيتر. شفنا لو بروميير شابيتر كي هي لو ديفلوبمون دو سوا. حنا دابا في لو دوزيام شابيتر اللي هو ليتود دو مارشي، ومازال كتسناونا دو بروشان شابيتر تري بروشينمون ان شاء الله. جو بونس الجمعه الجايه غادي يكون نوتر لايف لا ميم سيري. دونك باش غادي نرجع جوست باش نقول لكم ان غادي نشوفوا في هذه الحلقه 4 الحوايج مهمين اللي هما ليدونتيفيكاسيون ديال لي زونتربريز ادابتي، ثانيا روبيراج دي زيراج ولا لي ريكروتور، ثالث حاجه روبيراج دي فوروم دونتربريز ولا دي صالون ديال لي زونتربريز، ورابع حاجه هو لي روبيراج دي زوفر دومبلوا في لي ريزو سوسيو. دونك ولا روبيراج دي سيت دومبلوا تو كور. اول حاجه غادي نبداو بها هي ايدونتيفيكاسيون ديال لي زونتربريز. شنو ممكن تقول لنا مهدي على هذه القضيه ديال ايدونتيفي اون انتربريز، ولا شنو كنعنيو بايدونتيفي اون انتربريز؟ الواحد اللي ما كيعرفش شنو قبل ما ندوزو ليدونتيفيكاسيون ديال لي زونتربريز بغيت كلشي يخلي لي كيسيون ديالو، حيت ما ممكن في اللايف اللي قبل كنا ما بقاش الوقت بزاف، تعمقنا في اننا نموتيفيو، ما بقاش الوقت بزاف باش اننا نخليو الاسئله ديال الناس. دونك من دابا اللي عنده اي كيسيون سواء في لو لايف اللي قبل
سواء في هذا الكونتكست كندوي عليه اليوم يخلي لي كيسيون ديالو في الاخر ان شاء الله نديرو واحد 5 مينوت 10 مينوت ديال لي كيسيون الا على نجاوبو عليهم لا قدر المصاب ان شاء الله. دونك كما قلت لك من بعد ما عرفنا شنو غادي نديرو وشنو حددنا البروجي ديالنا، عرفنا لينكدين مع ريم، عرفنا شنو هو السي في ديالنا قادينا كلشي. دابا فين غادي نمشي شنو غادي ندير بالضبط، هذا هو السؤال كيطرح لنا. كلشي موجود، يلاه ورجيني فين بالضبط فين نتوريونطا. اول حاجه نقدروا نبداو بها هو لا زون جيوغرافيك اللي داخل فيها ترونسبور كومون واللوجمون. حسنا باختراش كنكونوا دافعين لي سي في ديالنا، مقادين شغلنا، مقادين امورنا، مي ترونسبور كيشكل عائق، او كنقولوا داك السكنه كتشكل عائق. بالنسبه للترونسبور السؤال اللي كيكون عنده واحد لا مثلا ما خاصنيش نمشي في جوج طوبيسات عندي وهذا كيحسبها. كاين نوع اللي كيحسبها كوم تماره، وكاين نوع اللي كيحسبها يقول لك نو راه الفلوس وهذه. دونك حنا ما كندويش على النوع اللي كيحسبها كوم فلوس وحاجه اخرى. جينا نحكم ديال ترونسبور تماره ديال ترونسبور اللي كندوزو غير باش ندخل لكم بلي راه حاجه عاديه جدا انك تمرن الترونسبور، انك تمشي البيس الاول مع البيس الثاني، ممكن تزيد ليه حتى طاكسي واحد اخر باش توصل داك الفلوس ولا داك لونفلوا ديالك اللي انت نورمالمون دافع عليه وباغي حسبك باغي باش تمشي ليه وراك موتيفي باش انك تمشي ليه. و انا كندوي على اللايف اللي قبل هو ان في اللي كندوي على الترونسبور كندوي على اللوجمون، انا كندوي على الفلوس. يعني كنقولوا لا صح عليا ولا صعيبه عليا. وشي اللي كندوي عليه في اللايف اللي قبل هو ديال اننا ما نحطوش لي زوبستاكل. نقدروا نقولوا اوليو ديال نقولوا قاصح عليا، نقدروا نقولوا ملي نقدر ندير لوطو فينونسمون ديالي اني انا نقلب على دوك الفلوس باش اني فينونسي راسي نقدر ندير الترونسبور ديالي. ونفس الشيء بالنسبه للوجمون كاين عشان نوع اللي كيقول لك نو ما يمكنش لي ديبلاصا بعيد على الدار ولا بعيد على لونفيرونمون ديالي كنت كنقرا اللي قريت فيها وستاجيت فيها ودرت فيها كلشي لي ستاج دولي. دونك لي ستاج ديالي باش نبعد على قبله. مي اوليو دي نقولوا هكا نقدروا نقولوا واش هاد لي ستاج ديالي ولا هاد البلاصه اللي غادي نمشي لها واش ميريت انني نقدر نديبلاصا عليها. انا فريمون هي اللي غتخاص لي ديك الباركور ديالي اولا هي اللي غادي تخليني نوصل داك لوبجيكتيف اولا فوالا لوبجيكتيف فينال اللي بغيت. دونك لو ترونسبور و اللوجمون هما جوج حوايج اللي كما كنقولوا اساسيين باش كنمشيو لداك لو ستاج او لداك لا سوسيتي اللي كتمكننا نديرو داكشي اللي بغينا. دونك ولينا نقلبوا العوائق اللي غادي يكونوا فيها نقلبوا الحلول والحوايج اللي يقدروا يزيدوناش. هذا حاجه اكسبيريمونتي. وي داكور. بغيت نقول حاجه وحده مهدي اللي هي اننا هضرنا على لا زون جيوغرافيك كوميطون واحد سي اون اوبورتونيتي اللي كتحل لواحد. دونك كل ما بعد على دارو كل ما بعد على سميتو على المدينه فين ساكن كل ما كيتزادوا لي زوبورتونيتي كل ما كتزادوا دي زوفر كل ما كيوسع الدائره ديال لا ريشيرش ديالو. دونك مهدي على حسب ما فهمت من هضرتو كيحاول يقول لكم انك لا مشيتي بعدتي من داركم وانك لا تكرفصتي واحد شويه راه ماشي شي حاجه اللي خايبه ولكن شي حاجه اللي مزيانه وبلوطو مخيره كاع. ياك هادشي اللي بغيت نقول السي مهدي. فوالا يعني نشوف الكوتي بوزيتيف من الحاجه وي عارفينها التخسيخه عارفينها كلشي موجود في الدار ومزيان مي نتفكروا بزاف في الكوتي بوزيتيف شنو غادي نستافدوا منه وكيفاش غادي نوصلوا ليه اكثر من اننا نقولوا المشاكل اللي كاينين فيه حيت ما بقينا كنحسبوا في المشاكل ما غاديش نسالي. داكور. انا عندي واحد الاضافه صغيره اللي الناس اللي دوف با ايزيتي انهم يشوفوا يقلبوا على دي زوفر اللي خارج المدينه اللي ساكنين فيها. بصح كيبغيو شي وحدين يبقاو في ديك لا زون دو كونفور ديالهم عايشين مع والديهم ويقلبوا على شي خدمه حدا الدار يجيو يلقاو ماكله مصايبه كلشي واجد اكسيتيرا. مي خاص ضروري يفو ساكريفيي واحد شويه داك لو كونفور بور باش توسع هذيك الدائره ديالك هذيك لا زون دو ريشيرش ديالك ويكون عندك بلوس دو شانس d'être accepté peut-être dans des entreprises اللي ما كاينش في المدينه ديالك مي في d'autres entreprises مزيانين وكاينين في مدن اخرين و ça va être que du plus pour طبيعة الحال القضية ما سهلاش لا فينانسيرمون لا سوسيالمون زعما كتكون بعيد على داركم ولكن الواحد كيحاول يتبارى ويحاول يقلب. من احسن حاجة هو انه يلقى حدا دارو
يعني السهوله ديما الواحد يمشي للسهل، ولكن اذا ما لقاش خاصو ضروري يمشي يقلب بعيد ويشوف اكثر. دونك ثاني حاجه غادي نشوفوها هي لو سيكتور اكتيفيتي. واش حاجه من عيشه وحيده كان دوات هاد لابارتي ديال بنت تمشي ديبلاصا الانترناسيونال ولا هادشي ابخي بالخدمه و نيفو ناسيونال في القضيه ديالها وشوا ويبين اون ايكول اللي كاينه وبغات تكون وي اكزاكتومون هذه القضيه كانت هضرت على عيشه وحيده في اللايف ديالها انها بنت مشات قرات بون انا بنت مشات قرات بعيد على دارهم، قرات في سطاج ومن طون لقات ستاج في سطاج واخا كانت لا بيريود ديال رمضان وداك الشيء، ومن بعد مشات كذلك استمرت في هذا الكفاح ديالها والحمد لله داك الشيء انتهى بالتفوق ديالها الحمد لله في الستاج اللي دارت ولا شاك اكسبيرينس. مالي عندك واحد شويه مشكل في الصوت، علاش كنحاول ناخذ الافكار ديالك ونحاول نعبر ممكن. الو السي مهدي تكوانسه الفيف. دونك غادي نكملوا ان شاء الله باش ما نطولوش. عندنا اليوم غنحاول نديروا ساعه. وي مهدي مرحبا بك معنا. غادي كندويو دابا مهدي على لو سيكتور داكتيفيتي. غنقولوا على لو سيكتور داكتيفيتي شنو كيعني بارابور ليزونتيفيكاسيون ديال لونتربريز. دونك فاش انت كتيدونتيفي لا زون جيوغرافيك ديالك شنو فين ممكن تتحرك كدوز ايدونتيفي لو سيكتور داكتيفيتي. دونك نتايا على حسب القرايه ديالك علاش كتقلب. الشركات ما كيديروش كاملين نفس الحاجه، نتايا ما كتقراش كلشي، كتقرا عندك تخصص ولا عندك كتقرا على حسب شنو كدير. دونك تمايا فين نتايا فين بغيتي تخدم. مثلا عندك نتايا كتخدم في شي حوايج اللي هما بلوتو اوفيس، دونك نتايا كتكون عندك ممكن تخدم في اي حاجه، ولكن خاص يكون عندك واحد الميول مثلا لا شيمي، ميول الفارماسوتيك، ميول الالكتريسيتي، انتربريز على حسب نتايا والسيكتور داكتيفيتي ديالك واش عندك فيه دي كونيسونس عندك درايه به. الا كنت نتايا ماشي كوانسي في واحد لو سيكتور، يعني ممكن تقلب في كاع لي سيكتور كاملين ديالك. اي انتربريز فيها مدير وفيها خدامه وداك الشيء انت ممكن تبوستولي ليها. دونك تمايا كيما قلنا شحال هذه انك خاصك لو سي في ديالك تادابتيه وميم طون تشوف شنو هو لو سيكتور كي لو بلو ديناميك في ديك لا زون جيوغرافيك ديالك اللي هما غادي تدفع عليهم وتقول انك تي انتريسي بهذا لو سيكتور. دونك هذا اللي بان لي في لو سيكتور داكتيفيتي. ريم بغيتي نزيد شي حاجه بارابور لو سيكتور داكتيفيتي وشنو الاهميه ديالو بارابور لا ريشيرش دي زوفر ولا دي ستاج. Le plus important هو الواحد يكون عارف إن سيكتور داكتيفيتي باغي يدفع ليه. كتقلب على ان ستاج que ce soit un stage de fin d'études, surtout un stage de fin d'études de fin d'année ولا كيكونوا plus ciblés, plus limités. يعني يكون عندك ان سو سيكتور داكتيفيتي هو الدومين اللي كتقرا فيه واللي باغي تكمل فيه بيتيتر ولا دير فيه ان ستاج. هذاك خاصك تعرفو تكون عارفو مزيان وتقلب في هذا المنحى هذا. ابار الا كان مثلا ان ستاج غير دوبسيرفاسيون ولا ان ستاج اوبيراسيون اللي بغيتي غير تكتشف فيه لو موند بروفيسيونيل ولا ديك الساعه tu peux pas زعما te limiter vers un seul secteur d'activité, un seul domaine, mais تقدر تقلب ailleurs تما كان عندك لو شوا. mais sinon le plus important انك تكون عارف بعدا فين باغي تدفع. ضروري ماشي تجي وتدفع لاي انتربريز سمعتي بها وهذا، ضروري تقلب على كل انتربريز شنو كدير، شنو هو السيكتور داكتيفيتي ديالها، واش سا تانتيريس، واش داكشي تابع الدومين ديالك وي او نو. و كوم سي كوم سا كو تو فيلتر ان فيت لي انتربريز اللي كاينين. D'accord. Donc, troisièmement, le type d'entreprise. شنو هما هذيك كنعنيو بلو تيب d'entreprise. شنو هما لي تيب d'entreprise اللي كاينين ممكن نلقاو sur le marché professionnel. فوالا غير اللي قلتو دي سيكتور داكتيفيتي اللي هو كيفما قال ريم كيفما قلت يوسف، هو الواحد اللي بغا يدخل الفيزي وكيف ما نقولوا بالدارجه هو فين غادي، خاصني نعرف فين هو غادي. خاص هاد الجمله خاصني نجاوب بها اللي الا جاوبها تقول لي وعيش ديتاي. دونك خاصنا نجاوب على الاسئله.
او أوه. اسمه داكوغ غادي نعطي الكلمه الريم. انا فهمت شنو بغا يقول زعما واضح انتي فهمتي دونك اذا كان ممكن تصحي لينا. تم اللي بغا يقول وانا خاصك ضروري تليميتي تعرف راسك شنو باغي فين باغي تخدم وفين باغي تدفع ستاج شنو باغي دير ان فيت هذاك لو بوين هذاك لو بوين d'arrivée on va dire خاصك تكون مفيكسي عليه و tu dois tout faire pour y arriver هذا c'est ça le plus important je pense que هادشي اللي بغا يقول en gros تعرف شنو باغي دير ماشي الكونيكسيون ديال الكونيكسيون خايبه بصح هادشي الو وي سيم صافي رجعتي مرحبا بك معي. لو تيب دونتربريز دونك كنضرب على سبعه البروميير بارتي اللي هي سيكتور داكتيفيتي اللي هي فيزي وفين هو غادي بغيف. الدوزيام بارتي هو تيب دونتربريز نقدروا نقولوا كتعرف لي بتيت بواط اللي نومبر ديال الناس اللي خدامين فيها كتلقاهم 3 à 5 بيرسون. ابري كتلقى بيرو ديتود ميان كتلقاه فيه واحد 10 حتى 15 بيرسون. خلاص كتلقى شنو حتى حاجه هما اونتربريز اللي كبيره ملتي ناسيونال كبيره اللون كل وحده فيهم كيختلف مع الا كنت بوحدي وسط واحد 3 بيرسون ماشي نفس الحاجه غادي نتعلم في ان غروند اونتربريز. واخا حنا كنقولوا بلي ممكن تلقى حتى في الغروند اونتربريز تقدر تعلم وما تعلمش في الوقت اللي زعما فيها الناس على حسب الشوا ديال الواحد خاص يعرف فين واش بغيت اونتربريز كبيره ناخذ السميه ديال اونتربريز في لو سي في ديالي اولا بغيت نتعلم من واحد البيرو صغير وناخذ منه بزاف ديال التكنيك ودي تكنيك الماناجمنت وعرفت كيفاش كنتعامل. دونك كيبقى على حسب انا كيف ندير الكارير ديالو واش كندير باغي ندير سميه ولا من بدايه باغي وي سي سا اكزاكتومون. على حسب لو تيب دونتربريز نتايا وكتقول راسك واش بغيتي تقيس كل شيء ولا بغيتي تسبيسياليزي بواحد الحاجه. حيت اللي عارفين ان لي غروند اونتربريز كل واحد عنده خدمته كل واحد عنده لا ريسبونسابيلتي ديالو. دونك انت كتكون كتعرف غير هاد الحاجه اخرى ما كتعرفهاش. باغ كونطخ في لي بيتي اونتربريز كتشوف كل شيء ممكن تشوف بزاف د الحوايج ممكن دير السوداج ممكن تخدم هنايا ممكن تخدم هنايا ممكن تشطب ممكن دير كل شيء. ضربنا شي حاجه واقعيه. على هاد القضيه بارابور اللي عن لو تيب دونتربريز هادي اللي غيخولنا ندوزو المرحله الثالثه ولا لا troisième catégorie en fait ديال l'identification des entreprises ou le type d'entreprise واش صغيره واش كبيره واش moyenne ça dépend tout le temps ديال le nombre d'employés oui ou ça dépend aussi du secteur d'activité ديال l'entreprise. اللي نقدر ننصح به الناس هو انك que ça soit une petite entreprise une moyenne ou une grande ça reste toujours une bonne idée tant que تلقى stage ولا تلقى خدمه في n'importe quel type d'entreprise صغيره ولا كبيره راك تتعلم فيها. ماشي تقول راه فوالا مثلا يساجي دي ستارت اب صافي ما تعلمش فيها كون شوز الناس يلاه بادين وانا بغيت ناخذ بلوس اكسبيريونس ما نقدرش. بالعكس que ça soit une start-up, une grande entreprise ou une multinationale, une moyenne كتمشي كيكون عندك soit une tâche soit un ensemble de tâches وكتعلم فيه que ça soit un stage ولا خدمه. انت الا غادي بهذيك ليدي ديال انك باغي تتعلم tu vas tout faire pour acquérir le maximum de compétences le maximum d'informations واخا un peu de temps. اما الا كنتي عندك ديك ليدي ديال باغي غير دوز ستاج وباغي غير حكا تسمرك درتي ستاج في واحد لونتربريز اللي معروفه هذيك راه كتبقى كتسوق غير السميه والعناوين وفينالمون لو كونتوني كتجي تشوف كيقول لك الناس شنو تعلمتي كتقول لي جو سي با. Mais il faut se méfier de ça en fait. Il faut surtout se concentrer sur ce que tu vas faire comme fonctionnalité. Même que ce soit une petite ou une grande, c'est toujours intéressant en fait. D'accord. انا كنت غير واحد البوان بغيت غير نبارطاجي معكم واحد الاكسبيريونس اللي صغيره. انا واحد النهار مشيت كنقول لا خصني ستاج باش واحد النهار كيسحبني ستاج هو باش كتعمر السيفي باش كتقول راه غير دوز ستاج ما كندويش على ستاج الانسوليتي اللي انا معروفه المهم معروفه يدوز فيها ان موا دو ستاج انسوني علاش نو السوجي ديالك صعيب باش باش انا براسي ما فاهموش كنت كندير يعني كنا كنقلبوا على لا تيستاسيون تيلمو كيجيك واحد الرعب ديال اني خاصني ستاج يكون مزيان خاصني سيفي يكون عمر وليد اني كنت كنفكر في هذا الخطا
يمكن مهم. شي فكره ستاج عادي ماشي بالضروره ستاج يكون في سوسيتي مزيانه ونتعلم فيه انا نكون خارج كنقول عرفت فهمت يعني دي كومبيتونس السامي ديال دو كومبيتونس الراسي يعني فهمت وهذا خطا كبير كيوقع وزائد لاتيستاسيون ما خديتش كاع ديال داك ستاج تيلمون ساتيسفي بيه ما بغيتش نمشي ناخذها حيت ما واحد من السي في ديالي حتى ما كانش يعني حتى شي حاجه بالنسبه ليا عاد عليها كنشوف فيه يعني ما نحاولوش نمشيو لونتربريز غير باش نديرو لونتربريز نبغيو داكشي اللي باغي نديرو لونتربريز ونديرو شنو بغينا ندير داكور دونك هادشي كامل اللي قلتو لينا كامل مزيان ولكن اون ميم طون كنلقاو شي وحدين اللي ما لقاوش داك ستاج غير الستاج اللي باغي غير باش تعمر به السي في ولا باش دير دونك هذوك الناس ما لقاوش دونك حنايا قلنا لكم كيتقول ربما حاليا كيتسالوا علاش كيقول لك ايدونتيفي لي زونتربريز انا كون لقيت ستاج هذاك هو النهار الكبير علاش كيقول لي ايدونتيفي زون جيوغرافيك سيكتور داكتيفيتي اللي تحط في المقله الثقيله اللي جاي طحن ولكن دابا وي بيان سور انا متفق معك انا غير كندوي بلسان ربما الناس اللي غيكون اول ستاج اول كذا ما عارفاش فين يقلبوا ربما كيتسالوا علاش كنهضروا على لا زون جيوغرافيك علاش كنهضروا على لو سيكتور داكتيفيتي وعلاش كنهضروا على لو تيب دونتربريز هادشي كامل مزيان هادشي كيتسمى فيما يصطلح بلا بروسبكسيون ديال لي زونتربريز كدير واحد لي كريتير دو شوا وكتبدا تقلب على حساب نتايا لونتربريز على حساب لي شوا اللي نتايا عزلتي في الاول وهذا الشيء غتقول لي انايا واخا داكور انا حاليا غادي ندوز لا دوزيام لا سلايد اللي مورا هذه وغنشوفوا كيفاش ممكن تلقى لي زونتربريز كي سون ابروكسيميتي داركم فين كتسكن وكيفاش تحاول تلقاهم سا ديبون لو سيكتور داكتيفيتي ديالك سا ديبون لا زون جيوغرافيك و سولون لو تيب دونتربريز دونك كاينين دو سيت اللي بانوا لنا موجودين سوغ انترنيت اللي هما تيلي كونتاكت ربما مشهور الناس اللي ربما اللي خدام شحال هذه كانوا كيعرفوا هذاك الكتاب الكبير تيلي كونتاكت ولي باج ماروك لي باج جون دو ماروك ولا لا نيويورك دو ماروك الا مشينا ضربنا فيه واحد الدويره ودرنا واحد امشي تيست دخلنا لتيلي كونتاكت غادي ندخلوا هنايا غادي نكتبوا مثلا مانتونونس انا ديما مانتونونس سمحوا لي maintenance industrielle sur Casablanca. غادي نديرو ان بتي تيست هما دابا خرجوا لينا تقريبا 73 ريزولت وي الصراحه بيان هادي دونك البارطاج ديكرون نديرو بارطاج ديكرون دونك بارطاج ديكرون دونك انا دخلت دابل تيلي كونتاكت غادي نعاود نرجع دونك هذا هو السيت تاع تيلي كونتاكت غادي نكتب هنايا مثلا مانتونونس اندستريال سور كازا بلانكا وهنايا بعد ما قلت بان سامبل كليك خرجوا لي 73 ريزولتا تروفي في لا ميثود اندستريال في كازابلانكا دونك هنايا كنلقاو بزاف ديال لي زونتربريز اللي كيديروا هذا الشيء ها انت وكتشوف لا بريستاسيون ديالهم فابريكاسيون اي كونستركسيون ميتاليك كتشوف هنايا اونصوب ميكانو سودي كتشوف بزاف ديال لي زونتربريز ربما دي زونتربريز اللي صغار يمكن اون ميم طون ممكن انت تدفع عليهم هنايا كتشوف كونسيبسيون بزاف د الحوايج اللي ممكن نتايا هنايا غادي تلقى النيميرو التليفون ديالهم ربما تلقى لو ميل وكتلقى لادريس باش تمشي عندهم سوغ بلاص وتدوي معاهم وتشوف شنو واش كيقبلوا دي ستاجير ولا لا كذلك ممكن تجربوها في بزاف ديال لي دومين اخرين تجربوا مثلا انفورماتيك نديرو بلوتو ديفلوبمون انفورماتيك كيخرجوا لك دي زونتربريز اللي كيديروا ديفلوبمون انفورماتيك في كازابلانكا دونك هنايا انت اللي كتختار لي لا زون جيوغرافيك ديالك وكتشوف اشنو نتايا اللي مناسبك فين ممكن تدفع ستاج تعرف على لي زونتربريز اللي كاينين في المدينه ديالك ولا في مدن اخرين حيت حنايا لي زونتربريز اون غير كنسمعوا بهم ولا كنعرفوا ناس خدامين فيهم اكسيتيرا ما كناش عارفين كلشي
مي سي تري انتريسون هاد السيت هذا كيقول لك انك تعرف على بزاف ديال الانتربريز في اي مدينه في المغرب اي بلاصه ان فيت سي تري انتريسون. دونك هادشي علاش هضرنا لكم على هادشي سمينا لا بروسبكسيون ديال لي زونتربريز. دابا غادي ندوزو بلوتو لا بارتي الثانيه اللي هي repérage des RH. Donc le repérage des RH اهم سؤال هو اكي ادريسي سا كانديداتور. الفتره اللايف اللي فات شفنا فيه على كيفاش نصايب السي في، كيفاش نصاوب ليتر موتيفاسيون. دابا لمن غندفع هاد الوراق هادو اللي صايبت كاملين. بطبيعه الحال كنلقاو بارفوا اوراق عندهم الزريعه ديال السي في اش ديال ليتر دو موتيفاسيون. علاش؟ حيت نتايا ما درتيش واحد المجهود اللي كان ناقصك انك ما دفعتيش للسي في لا بون بيرسون. اكتفيتي انك مشيتي عطيتيه السيكوريتي في الباب ورجعتي بحالك. هذه ماشي فورسيمون هي لا بون ميثود. دونك شي علاش خاص كننصحوكم انكم تمشيو تقلبوا على لي ميل ديال لي غاش، الكونتاكت ديال لي غاش باش تهضروا معاه وتدخلوا معاه اون كونتاكت وتدفعوا ليه لو سي في ديالكم افيك لا ليست دو موتيفاسيون سي سي دوموندي. دونك اول حاجه هو trouver l'adresse mail de l'entreprise, le site de l'entreprise ولا un mail في لو سيت ديال l'entreprise. كتدخل لو سيت ده مثلا اي انتربريز بلا ما نديروا اشهار ديال شي انتربريز معينه. كتدخل اي انتربريز كتشوف لو سيت اوفيسيال ديالهم، كتلقى فيه بزاف ديال لي كونتاكت سوا نيميرو التليفون سوا الميل. دونك انت حنا كنصحوكم انك تلقى ان ميل دو معاهم صيفط لهم كوم كوا انك فوالا انك تي انتريسي بهم بهاد لونتربريز وكذا، وان فوالا هلو سي في ديالك وهكذا، و تو ريست ديسپونيبل لهاد لونتربريز. هذه سي لا سوليسيون لا بلو سامبل. ثاني حاجه هو انك ممكن تستعمل لي ريزو سوسيو. هذيك خطره هضرنا لكم على لينكدين. ممكن تستعملوا انكم مثلا طابيو ايغاش سمي ديال لونتربريز ويطلعوا لكم الناس ايغاش اللي خدامين في هاد لونتربريز. مثلا ممكن تجرب اش غادي نقول اي انتربريز مثلا اش غادي نقول ايغاش وان سي اف في المغرب راه شركه معروفه هي ديال التلانات. ممكن نجربها وغادي يطلعوا لكم شكون هما لي زيغاش ديال وان سي. كتدخل معاه اون كونتاكت مقابلك ما هو هذاك ما جاوبكش هو هذاك مي كتاخذ السميه والكنيه ديالو. علاش تاخذ السميه والكنيه ديالو فاش غتنفعني. ثالث حاجه اللي هي مكتوبه لتحت على اليمين في سيرفير دو نون دو دومين دو لونتربريز. كاع لي زونتربريز عندهم ان ايميل بروفيسيونيل كتلقى سميتو بوين كنيتو اروباس سمي ديال لونتربريز بوين كوم ولا بوين ام ا الا كنتي في المغرب. دونك هذاك ما كيتبدلش. اي واحد في لونتربريز كتلقى عندهم نفس الحاجه، كتلقى عندهم سميه بوين الكنيه اروباس سميتو ديال لونتربريز بوين كوم ولا بوين ام ا. كيفاش تعرف واش بوين كوم ولا بوين ام ا ولا كذا؟ سير لو سيت ديال لونتربريز اللي قلت لك سير ليه في الاول غادي تلقى فيه كل شيء كيفاش هذاك لو دومين مكتوب. دونك تمايا بعد ما تكون جمعتي هذاك لا كونسيبسيون ديال الميل، تكون جمعتي السميه ديال الايغاش كتجمعهم. ها انت صايبتي ميل داكشي ديال الهاكر ولكن انت صايبتي ميل صيفط ليه ليتر دو موتيفاسيون ديالك السي في ديالك وها نتايا سيبليتيه جبتيه ليه في التمام. غادي يحاول يقرا غادي يقول شكون هذا هو كي دار ليها مي اون طون غادي تكون وصلتي ليه تفاديتي انك تعطي السي في للسيكوريتي. رابع حاجه واللي هي غادي ندويو عليها من بعد ونخليو السي مهدي يهضر عليها اللي هي سو روند ا دي ديفيرس ايفينمون. كنعرفوا ان لي زونتربريز كينظموا بارفوا دي ايفينمون بروفيسيونيل باش كيعرفوا به براسهم سواء باش كيتلاقاو مع ناس اخرين. هاد لي زيفينمون نتايا كيكونوا دي بورت اوفير، ممكن نتايا يدخل لهم اي واحد ممكن يدخل لهم ويدي مع السي في ديالو ويدي مع دو موتيفاسيون ديالو يمشي لابس مزيان ويتلاقى مع الناس ويدبر السميت ويدبر ويكبر الرضا بروفيسيونيل ديالو. دونك هذا هو. واش تضيف شي حاجه مهدي ولا ريم في هذا السياق ديال الغوبيراج دي زيغاش؟ انا الصراحه عجبتني الحيله ديال انا كنسمعها اول مره ديال ناخذ السميه ولو لو برينون ديال داك من لينكدين كما قلتي طافي غير غاش في لينكدين ولا شي حاجه بحال هكا يعطيك لي نون وبزاف منهم ما كنلقاوش الايميل ديالهم باش نقدروا ادريسيو لهم ديريكتومون السي في ديالنا. فيه هاد كيف ما قلتي لو دومين كيبقى دائما فيكس وسيغمون غادي نلقاو لو دومين ديال السوسيتي من عند اي واحد لقينا يعني لقينا ديال واحد فيهم
لقيتي لو دومين ديالهم لقيتي الزيميل ديالهم كاملين دونك سيفي دو ناخذ لو نوم البرينوم مع اي نوم دومين او يوسف على هاد الحين اللي بارطاجيتي معنا. C'est vrai parce que تقريبا كاع لي entreprises في لي ميل بروفيسيونيل ديالهم كيديروا سميت entreprise @smitentreprise.com ولا .fr. وهاد الفكره هادي فريمون اللي زوينه تقلب على السميه كنيه في لينكدين على لا بيرسون @je-sais-pas-renault.com.fr tu postules. Ça peut une candidature spontanée يعني كتقول لهم راه فوالا كنقلب على ان ستاج هما لا كانوا فريمون كيقلبوا على ستاج ولا ils ont été intéressés par ton profil ou ton CV là ils vont te contacter mais au moins il a جاوبوك بعدا راه مزيان que ce soit ou pas non راه مزيان dans tous les cas يبقى عندهم ton CV. Sinon le بالك مثلا ما جاوبوش شي حاجه peut-être que tu t'es trompé de mail mais ça reste une très bonne idée زعما ننصح الناس. نورمالمون كتصيفط الايميل كي نيكزيست با كيجيك لو روتور ديال داك الميل الا كان الميل يقول لك راه ما كاينش ولا يقول لك فوالا ميل c'est vrai mais bon mais dans tous les cas que dire moi tu tentes ou c'est une très bonne idée زعما à suivre. دونك نشوفوا الفقره الثانيه بقينا تقريبا نص ساعه. السي مهدي تفضل مشكوره. كما قلت يوسف ما بين 4 حوايج اللي ذكرتي كاين سو روندر ان ايفينمون يعني كما نقولوا في غادي سور فوروم اكسترا كل واحد فينا مشى المعرض الكتاب وي مشينا لشي حوايج اللي كيكونوا كما نقولوا تجمعات يعني كاين فيهم بزاف هنا هما اللي جوغلي بروفير كل سوسيتي كتكون عندها واحد سوا سوسيتي ولا مو اللي كيدير واحد لا جورني ديال لي ستاجير اولا ديال كنسمعوا دي كرافان دومبلوا اللي كيتجمعوا وكيجيبوا وكيبقاو كيكونوا حاطين فيهم كيحطوا دي ريسبونسابل ديال ليكونوم كيكونوا فيهم دي ريسبونسابل هاد الرونكونت كيكونوا جايين بزاف ديال وكتدوزو كيكونوا دي زونتروتيان يعني ديريكت مع الشخص كنحيدو داك باش كي لي جورني ولي فوروم انهم كيحيدوا داك اللوب اللي كيكون ديال نصيفط الميل ونتسنى تيتقبل ونصيفط هادي وي هاد الشيء كله مزيان مي هذا كنقولوا كنقربوا هذيك المسافه ما بين السيد غادي يبوستولي وبين هذاك الريسك اللي غادي هو داك الريكروتور هذاك السيد اللي غادي يدوز لي ستاج دونك هاد لي جورني كاينين دي جورني كيف ما قلنا ديال نفس السوسيتي سواء كيكونوا كيف ما قلنا صالون بروفيسيونيل اللي كيكونوا مثلا كيكون بزاف ديال السوسيتي مجموعين في واحد اللوكال وهاد لا جورني كيكونوا دايرين لا بوبليسيتي دي سيت غنشوفوا ابري وملي كتجمعوا دونك هاد السيفي ديالك كيكون غالبا فوالا ديبارتمون الكتريك فوالا ميكانيك فوالا الكوميرس فوالا كنلقاو كل واحد بوحدو دونك انت كتمشي فيزي ابري كتجي معاه كتكونتاكتا معاه كتشوف السيت ديريكتومون يعني لانفو داك اللي عندك باش انك تبوستولي كتبان ديريكتومون ويدير انك كتبان غير في ان بابي اللي كيكون عندك غادي بيه دونك سخا ان بلوس وشي حاجه اللي يخلي عندنا الحظوظ اكثر باش اننا نتقبلوا. وبالنسبه لهاد لي فوروم كيكونوا مبارطاجين سوا في دي ايفينمون سواء كنشوفوهم في نبارطاجي ايفينمون سواء كيكونوا في دي سيت اللي هما بحال هاد 3 سيت اللي مبارطاجين معاكم كيبانوا لكم في السلايد كاين ماروكو كاين عندنا ريكروت وكاين عندنا ايفين سي نقدروا ناخذوا ان اكزومبلير ديال لو 3 سيت الا كليكينا عليه خاصنا نبارطاجيو البارطاج ديال ليكرون فوالا كيما كيبان لكم في البارطاج هذا بين يعني احسن لي سيت ديال لي زيفينمون وماشي غير لي زيفينمون ديال الريشيرش دومبلوا او لي زيفينمون ديال البروفيانس كاينين بزاف ديال ليفينمون اللي زوين فيه هو انه كاين بارت يعني كنسيليكسيونيو الدوله اللي نلقاو فيها حنا هاد ليفينمون الا طلعنا لفوق هاد لاباج
دي بزاف ديال الدرابو ديال زيمبابوي بغيت فيها كاين عندنا فرنسا عندنا المغرب يعني كاين كلشي الا جينا سيليكسيونينا هنا المغرب غادي يعطينا ديريكتومون لي زيفينمون وكاين حتى الفوق الا بغيتي تريي بار بي نورمالمون كنشوفو هنا بار في كاين عندنا كازا الداخله اكادير نملال وهنا كاين عندنا واحد لو غراف اللي فيه نورمالمون اش من شهر كاين عندنا لي زيفينمون مكريين بزاف دونك حنا باش نكونوا فيزيون نشوف ديريكتومون لوبجيكتيف اللي بغينا اللي هو شيرشي ان ستاج ولا شيرشي ان امبلوا غيبين لنا تحت ديريكتومون لي زيفينمون اللي كاينين الا هبطنا غيبين واحد ليفينمون اللي فيه نورمالمون ديال جورني ديال زومبلوا ولا دي ستاج اللي كاين في الديملات الداخله الجديده هاد الجورني il faut تدخل ديريكتومون كيعطيك اللوكاليزاسيون شكون سيدي بروغرامي هاد الفورم وفين كاين بالضبط والوقت اللي غادي تورغانيزا فيه دونك نحاولوا حتى هما نشوفوهم نعرفوا امتى غادي يداروا فين وخصوصا غير كوم نوت ان في هذا العام ماشي كلشي داير بحال هكا زعما بحال هادي الفورم اللي غادي يكونوا سور بلاص وغادي يكونوا في ان لوكال فيزي مي كاينين اللي داروا لي جورني اللي ديجيتال دونك غادي تكون غير سور تيمز يكونوا بحال دي صالون وشاك صالون يكونوا فيه دي شيف ديبارتمون دي ستاجير هم بنسي ماروك دايرين نفس الشيء نورمالمون في هذا العام سي بور 17 جانفي غادي يكون ان صالون ديجيتال هذا لو صالون غادي يكون فيه ديبارتمون دي ريسبونسابل دي راج وتما كيدخلوا كيبقاو كتدخل كدوز زونتروتيان وهي كتشوف بيان سور السيفي ديالك باغ ميل وابخي كتجرب يعني كتجرب لا شونس ديالك كتكون كما قلنا في البدايه اقرب للكريتير دونك سوا ايفينمون اللي كيكون كتمشي ليه باش ليك سوا ايفينمون سوا دي زيفينمون اللي كيكونوا سور فيسبوك وكيبقاو غير بارطاج ولا بحال هكا كيما نقلبوا عليهم ونفيزيوهم كيف ما كنفيزيو لي زيميل اللي دوينا على قبل دونك بغيت نزيد حاجه وحده مهدي يعني ما كاينش ضروري غير لي زيفينمون اللي عندهم علاقه بالفوروم دو ليتيديون اي دو لا فورماسيون مثلا اي دو لومبلوا ممكن يمشيو حتى لدي فوروم اخرين ولا دي صالون دو بروفيسيون اخرين بحال مثلا كاين اليك اكسبو كاين سولار اكسبو اللي كيتواجدوا فيه دي زونتربريز مثلا في لو دومين ديال الالكتريسيتي هما مكتوبه ديال ليكليراج ديال لانجينيوري الكتريك يعني هادو ماشي دي صالون باش كيقلبوا على الناس بس دي صالون باش هما كيعرضوا السلعه ديالهم دونك اوتوماتيكمون غادي يكونوا فيه ناس اللي مسؤولين ديال شي شركات وهذوك الناس ممكن يمشي يهضر معاهم وتكون الفرصه باش انه يتلاقى مع دي انجينيور وكذا ويبين لهم على لا موتيفاسيون ديالهم معك في القضيه هذه ميم دي صالون ديكسبوزيسيون ديال مثلا لي برودوي ديال شي شركه ولا شي حاجه تمشي tu montres ton intérêt tu تقول لهم voilà je suis intéressé par ce que vous faites ce que vous produisez etc voilà الدومين ديالي est-ce que ça vous intéresse زعما تembauchوني ولا المهم او موان ضروري تكون هاز معاك بيان سور السي في ديالك فاش تمشي كتصور dans des forums ولا dans des salons pareil تهز ديما دي كوبي السي في ديالك يبقى عندهم راه كيوصلوا لي شيف دو بروجي ولا لي ار اش ولا ou dès que ça, s'ils sont intéressés, ils vont te contacter. Mais c'est une bonne initiative pour que tu montres ta motivation, bien sûr. Bien sûr. Ou ça aussi, enfin, le nombre d'événements sur Facebook. L'objectif هو نتلاقى مع السوسيتي هذا هو l'objectif الاولاني ماشي بالضروره نتلاقى معهم في ان كونتكست ضروري دومبلوا غادي يكون غير غادي يكون ديك الساعه مشينا فيزينا ديريكتومون لوبجي ديالنا اللي هو دوموند دي ستاج حتى هو جاي كيقلب على دي ستاجير مي هذا ما كاينش كما قلت اننا ضروري نمشيو غير لي فورم ديال لي ستاج ديال الوش نمشيو عليك اكسبورت ما نفس الشخص اللي كاين تما غادي يكون تما دونك فيزيو ريكروتور ونجربو غادي يدير لي زيفينمون sur Facebook ça aussi c'est très intéressant كاين بزاف لي زيفينمون sur Facebook الناس مثلا كيدولوا بارتيسيبي ولا انتريس يقدروا يطلعوا لك نتايا كوم نوتيفيكاسيون مي تقلب ديما في هذوك لي زيفينمون في لا بارتي فيسبوك واش كاين شي حاجه فيها مثلا بورت اوفيرت ولا فوروم ولا
il a choisi مثلا l'adresse قريبه où ça t'intéresse, n'hésite pas à y aller ou تكتشف وتشوف وتدخل en contact مع l'entreprise ou de faire ton CV. Ça aussi c'est une très bonne idée. جميل. C'est une bonne chose à faire. جميل. ندوزو للريبيراج دي سيت دومبلوا. دونك قبل بغيت نقول اننا في هادشي اللي وريناكم دابا سيتي بارابور دي كانديداتور كي سون سبونطاني. دونك نتايا ما لقيتش حتى شي اوفر اللي مناسبك ولا دفعتي لكاع لي زوفر اللي موجودين وبغيتي دوز لي سبونطاني. هذه هي لا سوليوشن. دابا غادي ندوزو لان اوتر تيب دو كانديداتور اللي هو لي كانديداتور اش كيتسمى وريم هاد لي كانديداتور سي لي كانديداتور فيزي مثلا Cibler, viser des candidatures. Cibler اللي غادي يكونوا sur des sites qui proposent des offres d'emploi. الشركات كي بروبوزيو لي زوفر ديالهم في هاد لي سيت اللي غنخلي ريم هي تشرح لينا هادشي. Avant de commencer d'expliquer la partie Heidi, que ce soit une candidature spontanée ou le visée pour des offres précises, بجوج خاص الواحد يديرهم. يعني ما يعتمدش ما يتسناش غير صافي une entreprise ما دارتش une offre صافي انايا نبقى نتسنى حتى دير شي يبانوا لي دي زوفر اللي كيعجبوني. لا une entreprise qui t'intéresse ou le domaine d'activité, enfin le domaine d'activité ديالها كيناسبك داكشي اللي قريتي etc. N'hésite pas à chercher تبع لي astuces كيما قال يوسف و تبوستولي ليهم وتطلب زهرك. Donc parfois ça fonctionne pas, mais ça reste des choses ou là des chemins à suivre pour tenter. Ou ça marche. Moi personnellement ça a marché avec moi avec plusieurs reprises. D'accord. Mais bon. Du coup, faites la partie. Oui, d'accord. Donc la partie des repérages des sites d'emploi ou des sites de stage. شنو كنتي باغي تقول؟ قلت لك واش فاك الجوع foot.m stage.m. Alors, je vais citer je vais parler surtout de 4 sites internet. Les challenges ديالي ولي زوينين في المغرب اللي تقدروا تدفعوا بهم وتقلبوا بهم على دي ستاج. ندوي على كل واحد ونوريكم زعما كيفاش تقلبوا على ستاج في هاد لي سيت هذا. Le premier site c'est stage.ma, c'est un site marocain dédié uniquement pour les offres de stage. Du coup, c'est bien c'est limité uniquement pour les stages. Les stages c'est le domaine ديالنا اصلا. Alors, fait le site هذا كاين le moteur de recherche qui se base sur 3 trucs. La première chose c'est la catégorie, qu'il y a une liste de catégories à حسب le domaine ديالك. كتلقاهم enfin ils sont divers, je vais pas vous en parler عليهم كاملين, mais غتلقى plusieurs catégories, يعني plusieurs formations. انت غتمشي تقلب على la formation اللي انت كتناسبك. زعما فاش غتلقى لا فورماسيون كتعجبك لا ليبراري كتمشي لو تيب دو ستاج, يا اما اوبيراسيونيل يا اما اوبسيرفاسيون يا اما فان ديتود يا اما اون التيرنانس يا اما بري امبوش. لي ستاج كيف ما كنقولوا ديما حنا كنقولوا ستاج كندويو ان جينيرال, مي كاين بليزيور تيب دو ستاج. يا اما باغي تدخل بوغ انيسياسيون ديال لو موند بروفيسيونيل, يا اما tu en alternance t'as besoin d'un stage, يا اما tu fais un diplôme, tu prépares un diplôme محتاج un stage de fin d'études ou la fin d'année, un stage pré-embauche aussi باش دير un stage 12 quelques mois de stage من بعد تخدم. المهم على حسب انت شنو باغي. Et la troisième partie est la ville. La ville, على حسب نتايا la ville اللي بغيتي, que ça soit la ville ديالك ou la ville autre ville في المغرب. وهاد السيت هذا كيطرح 50 villes comme proposition اللي تقدر تلقى فيهم des offres de stage. و voilà. وهاد الشيء هاد le site هذا il est vraiment intéressant par rapport à ça. يعني ça te permet de filtrer un peu ta recherche ou تقلب على n'importe quel مثلا عندك un domaine précis, on va dire informatique, غتقلب على le type مثلا stage de fin d'études de fin d'année, غتقلب في لا فيل تقدر دي كازابلانكا غابه جديده اكسيتيرا, تشوف انت لي زوفر طومبلو في كاع في 50 فيل في المغرب وتشوف انت اللي يناسبك, تشوف لي زونتربريز اللي كيطرحوا لي زوفر ديالهم في شاك فيل وتشوف ديك الساعه اللي كيناسبك و tu vas postuler, que ça soit avec un CV ou une motivation, ça va dépendre des conditions de l'entreprise. On dose le deuxième site internet. Le deuxième site internet اللي هو Indeed. Voilà, Indeed وما لا يعرفوا Indeed c'est un site معروف على l'échelle internationale ماشي غير في المغرب ولا في فرنسا. Alors la particularité de هذا السيت هذا
كيما كان سبق مهدي قال كوم كوا زعما ما كاينش في المغرب مي نو فاش كدير MA c'est-à-dire maroc.indeed.com كيعطيك les recherches directement في المغرب. Ou bien sûr, si tu cibles ta recherche ou dis مثلا Casablanca ou la Maroc en général, où tu mets recherche, là, tu as les offres de stage qui sont في المغرب ولا في une ville précise في المغرب. اللي نصحكم في le site internet وأنه vous inscrivez فيه, créez votre compte professionnel ou la personnel, je sais pas comment vous pouvez appeler ça, ou téléchargez au fil votre CV qui j'ai mis le cadre en rouge le fort. Quand tu télécharges ton CV qui est bien mis à jour, les recruteurs parfois qui trouvent Indeed ou qui tapent ou مثلا domaine ou une compétence اللي تقدر تكون نتايا مكتوبه عندك في السي في ديالك وكيطلع لهم البروفيل ديالك دوكو كيشوفوا ويقدروا يكونتاكتيو نيشان الا كان هما شي اوفر اللي qui peut t'intéresser. Une première méthode. Une deuxième méthode, c'est que toi, tu cherches directement des offres de stage. Tu travailles bien la méthode basique. Tu cherches quoi? Un stage de fin d'études, par exemple, un stage de comptabilité, ou un stage en informatique, ou un stage de développement, etc. Tu me dis une libretti, Kazar, Bat, etc. C'est comme tu veux. Ou tu lances ta recherche. Ou bien sûr, je trouve une liste. Il y a plusieurs offres qui les entreprises. Ou فاش كتكليكي على كل offre كتطلع لك les détails ديال l'offre يعني l'entreprise بعد شنو هي اشنو كدير شنو السيكتور داكتيفيتي ديالها علاش كتقلب البروفيل كتقلب عليه شحال لا durée de stage الا كان rémunéré ou pas etc. Pour postuler tu cliques sur continuer pour postuler. Quand tu cliques على هاد le bouton هذا ça te renvoie directement vers le site où هذيك l'offre elle est partagée. Généralement que tu trouves le site internet de l'entreprise qui avait partagé l'offre. Du coup, tu as plus de détails à l'offre ou tu continues à حسب les conditions. Parfois, ils disent que atteindre le CV ديالك, parfois ils disent que atteindre notre motivation. Donc, c'est comme ça que tu peux postuler d'une manière ciblée et visée à une offre اللي انت اختاريتيها. فوالا كيكون Indeed كيطرح بزاف تا هما ديال لي ريزولطا زعما في الحسب نتايا شنو علاش قلبتي وزوين بزاف. Il y a un troisième site internet, une partie qui est très intéressante aussi le site internet de Indeed هو أنه من غير أنك تقلب en général دي مثلا stage comptabilité à Casablanca تقدر tu peux cibler تكليكي على واحد لو بوطون حدا recherche في recherche avancée فاش كتكليكي على recherche avancée كتعطيك هاد لا ليست كتبقى بحال تجاوب على une sorte de questionnaire ولكن tu donnes plus de détails على شنو نتايا كتقلب عليه un stage فاش le domaine مثلا بغيتي des offres d'emploi تعافيشاو لك يكونوا un peu plus précis كتقول مثلا ما بغيتش تعافيشا ليا شي كلمه في هذيك لوفر غيحيدوا لك هذوك لي زوفر فيهم هذيك الكلمه مثلا كاين واحد بلاص فيها sans aucun de ces mots par exemple tu vas mettre un mot je sais pas commerce un truc comme ça mais un jour que les offres les fait avec le mot commerce voilà la méthode c'est une méthode de filtrage les résultats j'ai fait une petite simulation comme ça vous pouvez voir plus clairement ce dont je parle en fait. Pourquoi je parle ça fait voilà du coup c'est un peu plus visé. Youssef عندك شي إضافة par rapport à cette partie؟ اللي بغيت نركز عليه في انديد بحكم انا كنستعمل انديد المستعمل ديال انديد شنو فيه ان ممكن تلقى فيه دي زوفر انك ملي كتبغي كتبوستولي كيقول لك كتبوستولي ديريكتومون فيا انديد دونك اون فوا نتايا كدير بوستولي صافي ما كتحتاجش دوز للسيت ديال لونتربريز انديد هو كيتكلف كيصيفط ديريكتومون داكشي نتايا لا جيتي بحثتي واحد شويه سوا هبطتي في لوفر مزيان سوا فلتريتي لوفر مزيان تقدر تلقى الايميل ديال الريكروتور وتقدر تلقى دوطخ كوردوني انا كننصحك انك نتايا ما تدفعش ديما فيا انديد حيت قليل فاش كيجاوبوا سولون مون اكسبيريونس انا ديالي هو حاول تمشي اودلا ديال انديد وتحاول نتايا تدفع نيشان عند الريكروتور وما تدوش من انديد نتايا انديد تخليه بحال شي سمسار ولكن ما تخلصوش في الاخر غير سمسار لك في الاخر وقول ليه تهلا السلام عليكم وسير بحال
فوالا سي ان انترفاس اللي سمسار اللي ما كيتخلصش بالنسبه ليا. وبارفوا كيديك نتايا عند لو سيت ديريكتومون ديال لونتربريز اللي عندهم اون بلاتفورم وكتدفع فيها نيشان، وديك الساعه كتعمر لي دوني ديالك اللعيبات وكتدفع فيا داك لو بورتاي ديال لونتربريز. Et d'abord, par rapport à ça, c'est que quand tu crées ton compte ou tu partages ton CV, tu montres ton intérêt par rapport à un secteur d'activité précis. Ou même bête, tu dois recevoir des mails au fur et à mesure qui vous disent que voilà, il y a eu de nouvelles offres qui affichent ou ça t'intéresse. Qui prend pour recevoir 10 les mises à jour par mail. Du coup, peut-être pour certaines personnes c'est un peu relou, ça qui disent que je reçois des mails là ça m'intéresse pas. Ou lesquels, parce que je dis parfois que je connais la stage justement. تقدر تفتح دي زوفر اللي sont vraiment très intéressants اللي تقدر تكون ما تعرفيش واش كنتي كتقلب عليه. كيصدعوا الصراحه الا قلات ولا مشيتي شويه مي سا ايد وي سي فري. شنو بغيت نقول بارابور لهاد الريشيرش افونسي مزيانه كتخليك انك تعرف كتخليك كتفلتري بلوس داكشي اللي بغيتي، كيعطيك بلوس دو دوني. حيت لا جيت نتايا كتقلب غير هكا كتمشي لهم مثلا ستاج دو فان ديتود كيخرجوا لك مثلا بزاف ديال لي ريزولطا، شي 3 باج 5 باج 6 باج كيخرجوا لك باغ على والو. وممكن بارفوا دي زوفر كيتخباو لتحت كيبقاو حتى الاخر. من الاحسن انا كنصح انك تدوز من هاد الريشيرش افونسي وتدخل كاع لي دوني اللي ممكن يعاونوك نتايا، حيت ممكن تشوازي بلوزيور دوني اون ميم طون و بلوزيور مو كلي. دونك فهاد الريشيرش افونسي كتمكنك دير هادشي سي فريمون تري bénéfique. Alors, le troisième site internet اللي غندوي هو LinkedIn. peut-être que رسنا لكم راسكم بيه mais LinkedIn c'est un trésor. Pour moi personnellement c'est un trésor. يعني c'est زعما الا كنتو كتستعملوه وكتبازاو عليه في pas mal de choses vraiment غتمشيو بعيد ان شاء الله. Alors في LinkedIn عندك deux choses à faire. C'est soit كيف ما قال يوسف tout à l'heure كتمشي تقلب على سميه وكنيه ديال لو ريكروتور، سميه وكنيه ديال اون بيرسون في شركه بريسيز. تقدر تطابيها في الموتور دو ريشيرش سميت باغ اكزومبل اون فادير سيمنس، يخرجوك بزاف الناس خدامين في سيمنس. وكتشوف مثلا تقدر تلقى RH سيمنس اون تروك كوم سا، تقلب على سميه وكنيه ديال لا بيرسون، tu peux la contacter directement صيفط لها ton CV. Ça rend très difficile la candidature spontanée, mais si tu as envie de postuler d'une manière ciblée, que chez le moteur de recherche, la partie emploi, que taper le titre de ce que tu veux chercher, stage fin d'études commerce, stage fin d'études ou la stage observation ou là un stage en go, la ville, l'Iber-Intel, le département et la région, là un code postal. Tu lances la recherche, tu trouves une multitude de résultats ou que tu as les offres où tu peux à travers ça postuler de la même manière que sur Indeed et d'autres sites. Yes. Pardon. Voilà, qui fait un résultat de plusieurs offres. على حسب نتايا على حسب شنو qu'est-ce que tu as cherché. Ou voilà, ou directement عندك le détail de l'offre qui t'affiche après par la suite. Ou tu peux soit enregistrer l'offre pour postuler par la suite après, il ما كانش عندك مثلا CV avec motivation واجدين. إلا كان عندك هادشي واجد, tu cliques sur postuler, ça t'envoie vers le site internet de l'entreprise et tu postules directement, tu suis la démarche اللي طالبين هما l'entreprise وصافي. هو فيه بزاف ديال لي فيلتر الصراحه خاصك وي تا هو فيه بزاف لي فيلتر اللي كانوا الناس كيعجبهم انهم يفلتريو لي ريزولطا. سينون كيخرجوا لك بزاف لي شوز وانت كتكتشف au fur et à mesure ce que tu as comme résultat en fait. عاوتاني واحد الحاجه مهمه c'est que quand tu t'enregistres, quand tu fais postuler, ça t'envoie vers des sites internet ديال les entreprises, tu crées ton compte, là كيبقى عندك la base de données ديالهم. يعني ils peuvent par exemple par la suite s'ils étaient intéressés par une de tes compétences ou là, ils peuvent te contacter, ils vous le on a votre CV, on est intéressé par votre profil, est-ce que ça vous dit de venir pour un stage ou là ou là. Voilà. Mais dis voilà, là que ça m'a été كلمة الميتي. Ça dit que je مثلا شي عشرة كنستعملها هو لينكدين كتمشي فيزي لي بيرسون ديريكتومون كيف ما نقولوا. اكثر حاجه كنستعمل هو طابي نون دونتربريز البار دو ريشيرش، يطلعوا لك اون ليست ديال الناس اللي خدامين فيها، تي فيز هذوك اللي في لو دومين ديالك او الناس اللي ممكن يعني
يوصلوا لو سي في ديالك لا بون بيرسون باش تقدر يكون عندك بلوس دو شونس انك تعكروشي داك لو جوب ولا داك لو ستاج اللي انت بغيتي. ومشيت في امبلوا صراحه انا ما كنستعملوش بزاف بارشي امبلوا كنستعمل الاكثريه اني لونسي ريشيرش ديريكتومون امبلوا سمو فاش كنستعملو غير سينو لو دومين اللي كنقلب عليه كنلقاه قليل اولا بلوز او موا قليل او ماغو. سي بور سا كنستعمل حاجه اخرى لانه واش سي سور ان لي زوفر دومبلوا قلالين في لينكدين دغيا تساليهم، ولكن اون ميم طون واحد ما ينساش انه يستعمل لي تكنيك اللي شفناهم في الاول ديال اللايف، انه يقلب على لي بيرسون، يقلب على السميات. وي parfois tu n'es pas obligé. لا ما كنت غادي نزيد غير انه خاصو يدخل بنادم، يدخلوا شي دخله نقيه تدوي مع الناس دي مانيير بروفيسيونيل. نيزيت با هذيك اللعبه ديالك الناس كيحشموا يدويو مع الناس، يصيفط لهم ايميل يقصحوا وجههم كيف ما كنقولوا. مي فهاد الشيء ديال لي ستاج والخدمه خاصك تقصح وجهك باش توصل لداكشي اللي بغيتي. parfois mais t'es pas obligé de tomber sur اون RH ولا تقدر تلقى غير شي واحد خدام في واحد الشركه اللي انت عاجبك وباغي دير فيها ستاج، تمشي تصيفط ليه ان ميساج سور لينكدين، دوي معاه بطريقه نقيه، تقول لي عافاك اسكو vous pouvez me recommander par exemple pour هاد l'offre ولا vous pouvez me recommander si vous avez des offres de stage ولا ça reste une méthode aussi. وهذيك لا بيرسون ما تبخلش عليك، راه هي غتعرف si ils ont le besoin de quoi ils ont besoin l'entreprise en interne. المهم سي عند لا بون بيرسون، احسن نمشي عند لا بون بيرسون. ما كاينش لا بون بيرسون سي توجور ايغاج، ولكن لا بون بيرسون هما لا بيرسون اللي عارفه لو بوزوان. ما يمشيش عند شي واحد اللي كيكون مثلا ان اوبيراتور ولا شي واحد اللي ما كيكونش عارف لو بوزوان، ما يقدرش يفيدك بزاف. بارفوا يقدر قلت تكون بريسيليكسيون قبل، يعني في الاول يديفيني الناس اللي خدامين في لو دومين ديالو ابار لي راش، ماشي ديريكتومون اي سوسيتي اي راش دوز نيشان دوز نيشان. ممكن شاف ديبارتمون يوصل السي في ديالك، ممكن واحد اخر غير هو يكون في الميم دومين كما كنقولوا. ممكن parfois même غير دي شيف دو بروجي ولا دي انجينيور ولا تقدر تقول لي عافاك اسكو بوي جوست مو ريكوموندي فواسي مون سي في، هو راه غيصيفط لو سي في الاي اتش ديك الساعه راه ولا غير اورينتيكم او موان غير لا بون بيرسون تكون ربحتي مع معلومه. حنا دابا في هذا العصر ديال المعلومه، اللي عنده المعلومه هو اللي هو اللي واعر. واحد ينزيد با دو بارلي دو دوموندي وجهنا بحال هذا. شحال ديك انا كنقص حوايجنا كنمشيو عند السيكوريتي كنخصني نضرب على دابا ولا لينكدين كيسهل كلشي. تي با اوبليجي مع الناس شحال ديال مهدي كنا كنضربوا الطريق ونمشيو ونقص حوايجنا ونقولوا السيكوريتي راه كنعرفوا هذا خلينا ندخلوه. ايوا وكانت كتصدق ولا ما كانش كتصدق بعدا؟ سولني مهدي كلمني حنا جايين عند السي لا قول لي السي عبد الواحد راه حنا جايين عند السي عبد الواحد. فوالا كنا كنديروا نفس الميثود، كتمشي كتبقى تقول له بلي راه هو كيعرف هذا الداخل. المهم الله يسمح لنا في هذا الشيء، مي بهذاك الانستغرام اللي عندك وبداك انك باغي تاكروشي داك لو ستاج وباغي تخدم عندهم كنا كتشارفين. وسي بور سا لونسينا هاد لي لايف هاد لي فيديو باش ما نقولوش بلي ما كانوش ديك الساعه ما كانوش دي سيت انترنت، ما كانوش كانوا ممكن ما كنا مال اورينتي. هادشي علاش وداكشي علاش دابا درنا هاد لي لايف باش نبارطاجيو معكم شي حوايج واخا هما ممكن يكونوا مينيموم مي كوميم هما ولا اننا نكونوا ما عارفينش كاع شنو غادي نديروا ولا ما عارفين حتى شنو من الاول تاع نستعملوا. سير اللهم هادشي ولا والو ديالنا بعدا كون لقينا اللي يقول لنا هادشي كون تفرنا شحال. وي صراحه كنهضر على الوقت ديالنا كيجيب لي الله حنايا كبارين حنايا راه شارفين حنايا. المهم يا كيلكو زاني اون ميم طون الفكره ديال لي لايف هو سي دو ميتر اون ايفيدونس هذوك لي لايف اللي دازو مع لي زانفيتي ديالنا، حيت كل واحد عاود لنا بلوز او موا عاود لنا شي حاجه من هذا الشيء اللي كنهضروا عليه. مثلا دابا هضرنا على هذه القضيه ديال كتمشي عند كتدخل كتهضر مع السيكوريتي، فكرني في لو لايف ديال انس، لو لايف الثالث جو بونس ولا مع الثاني
لا لو تروازيام لايف جو بونس ديال انس اللي دولينا على انه كيفاش عاش ديك التجربه ديالو ديال انه فاش مشى عند السيكوريتي وكيفاش كان كيهضر معاهم والاول خلاه يدخل وكيفاش تهضر معاه وشنو هما النوع ديال الحوار اللي كان كيدور بيناتهم. سي تري انتريسون الصراحه داك الشيء، ولكن خاص الواحد يقلب واحد شويه. دونك هذا هو الاخوان جو بونس oui voilà une liste c'est d'autres sites internet la plupart ديالهم مغاربه enfin des sites marocains و تقدر تباز عليهم تما في تا ريشيرش. يعني faut pas se limiter aussi ماشي تقلب غير في ان سيت، تقلب في دوطخ سيت كاينين شي دي زوفر اللي تلقاهم في ان سيت ما تلقاش في ان اوتر. المهم ضروري توسع داك النطاق المجال لا ريشيرش ديالك، مجال البحث ديالك في الاستاج. نعم هاد لا ليست يوسف نديروها من بعد في صندوق الوصف باش n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne, laissez un pouce bleu en bas de la vidéo. تحبسوا هادشي طرح الاسئله ديالو ان كومونتير ويبو عاوتاني يجي يدوي معنا بريفي يسولنا ولا شي حاجه نقدر نعاونوه في شي حاجه الا قدرنا. المهم n'hésitez pas à laisser vos commentaires. نعم والدعوات شنو الدعوات؟ تحيه طيبه دعوات وما نبارطاجي واحد شويه. تحيه طيبه للاخوان. المهم بون كونتينياسيون كما ديك غيقول واحد الحاجه سوري مهدي كنتناو دي كومونتير على كان شي حد عنده شي سؤال. كاين واحد البون مهم كنت ذكرتي يوسف في البارتي الاولى ديالك، قلتي بلي كاين اللي كيقول انا اصلا يلاه لقيت هاد دوي على ديك لي ستاج ديال هذه على اساس المغرب عندنا بزاف ديال عندنا كنتعذب. هاد الناس كيقولوا بحال انا باش كتقول لي ستاج على اساس انا ما عنديش، واش انا كتقول لي على اساس انا كنمشي كنبوستيلي ما كيبغيوش، يعني كنبقاو سالفين. غير واحد المعلومه مهمه، حتى سوسيتي صغيره او سوسيتي كبيره ولا كيف ما كان كل واحد فينا كيقول باش كيكونوا دو ستاجير كيقراو ميم فو واحد كيحس بلي ما فينا خدامين وكنديروا الناس كيونكادريو وميم طون نقول لي نو انا تحت واحد جوج نهار ما طالع هما البيسي وما كاينش كيدير هادي واحد الماشين كتبقى غادي جايه وانا مقابلها. دونك الناس اراء مختلفين. مي هنايا غير بغيت نقول واحد الكلمه بزاف نقولوا كاين اللي كيقولوا غير الهضره وهادي صراحه واقعيه. الا ما درناش او ما بقيناش داكشي اللي كنبغيو داكشي اللي كنديرو، حيت مع طال الزمان ولا قصير ديك الحاجه غادي تنفعك غادي تنفعك. صافي واخا كنتي كدير غير ان بتي طاش وقع واحد لا ماشين اللي انت مشيتي كتدخل في الديتاي ديالها، تعرف كيفاش كتخدم شنو الماتيريال اللي فيها كيفاش كدار زعما برا المغرب كيفاش كتخدم، واش بليس لا ميثود واش كاين دوطخ ميثود. يعني انت اللي كتكري ديك لا ماتيير باش اللي كدافع على راسك واللي كتكون بروجي ديالك. دونك اللي هذاك اللي تعطاتو فرصه انجينيور اللي ما استغلهاش لو كتسناو راه هنايا دونك البي اف غادي يخرج بوحدو وغادي يطاق بوحدو يتقاد بوحدو لا شوز اللي سي امبوسيبل. يعني هنا كيبقى هذاك ليتريما ولا هذاك السيد اللي غادي يمشي اللي كيدير لو ستاج هو اللي غادي يديفيني شنو غادي يتعلم، واش هو اللي غادي يتميز او لا الاخر، هو اللي غادي يكون عنده غيخرج بلوس كونفونس اخرين اكثر من داك لو كاري ولا دوك 4 حيوت ديال داك لو ستاج اللي غادي يمشيو ليه. باش ما اون فان دو كونت كيبقاو 4 ديال الحيوت فيهم سوسيتي بواحد السميه داخله في ان دومين ساغ سوسيتي انونيم كيف ما كانت. دونك كنبقاو في نفس الكادر، كنبقاو شنو غادي نستافدو شنو كيفاش غادي نخرجوا الماكسيموم بوسيبل. هذا ماشي غير حتى في الدومين ديال في دومبلوا. فهمتك ان لونتربريز في الاخر في اخر المطاف كتكون غير 4 الحيوط، غير واحد ان سيت، ولكن ماشي هذا هو ستار سي اودلا من انك تمشي في الصباح وترجع في العشيه. ستار سي اودلا ستاج هو سي اون بيريود ديال الريشيرش، سي اون بيريود ديال ان ايبانويسمون بروفيسيونيل. دونك انت كتلاقى مع الناس، كتدوي مع الناس وكتعلم في الدار وكتحاول اي حاجه كتكروزيها، هو سي لا كوريوزيتي في الاخر. دونك هذا الشيء هي الفكره ديالك. شكرا على تدخلك العنيف. العمله ديال مهدي هي انه بغي داكشي اللي كدير جامي لاشي لافير وكنأيدها. ياك
استاذه.